وغير في ال NBA الفرقة اللي كتجي هي التاليه، هي اللي كتاخذ احسن لاعب طالع من دوري الجامعات، وهذا الشيء كيدخل في ال NBA draft. اجي نشوفوا شنو هو ال NBA draft. في ال NBA draft كيشدو تقريبا 60 لاعب من الجامعات ومن العالم كامل اللي كيكون عمرهم ما بين 19 و 22 عام، وكيفرقوهم على الفراقي ديال ال NBA. L'étape الاولى ديال هذا l'événement كتبدا شهر 4 ملي كيديروا اللاعبيه early entry deadline، وهو الاعلان الرسمي، وكيديروه اللاعبيه اللي متوفرة فيهم les critères اللي باغيين في ال NBA. و l'étape الثانية كتكون سميتها NBA draft lottery، كيشدو كيديروا قرعه ما بين الفراقي ديال ال NBA، كيشوفوا شكون غيعزل فيهم الاول، شكون الثاني وشكون الثالث حتى الرقم 60. بمعنى الفرقة اللي كتجي في المركز الاول كتعزل اللاعب اللي بغات، وموراها الفرقة اللي كتجي في المركز الثاني هما ماشي، وكل فرقه عندها جوج ديال العزلات، وكاينين 30 فرقه، بمعنى كاين 60 لاعب غيتهز. ولكن كاينين فراقه كيتاجروا بهاد المراكز ديالهم، كيعطيهم فراقه واحدة اخرين في مقابل شي لعيبيه ولا مقابل كيديروا شي صفقه. المرحلة الثالثة كتكون في نفس الشهر، في شهر ماي، كتسمى ال NBA combine. كيجمعوا اللعيبيه وكيديروا لهم واحد test في واحد ال centre في شيكاغو. هاد ال test في غالب الاحيان كيتقسم على ثلاثه: test physique، كيشوفوا طول الوزن، شحال كينقص، شحال كيجري، ال bench press، وبزاف ديال الحوايج عندهم علاقة ب condition physique. ثاني حاجة كيتيستيوها هو ال shooting، هو اهم حاجة بالنسبة لهم. موراها كيدوزو الماتشات 5 contre 5 باش كيشوفوا كل واحد يلعب les points forts ديالو. وثالث حاجة هو interview personnel، كل فرقه كيحق لها تجلس مع اللاعب اللي بغات 20 دقيقة وكتيستي ال mentalité ديالو. وموراها كتجي ال partie المهمه، هو ال draft day. ال draft day فين كدار الحفلة ديال ال draft، وفي هاد الحفلة هادي كيتجمعوا الفراقي واللعيبيه. كيكون الفراقي عنده 5 دقائق قبل من كل draft pick كيناقشوا فيها شكون اللاعب اللي بغاو ياخذو، تقدر تدخل معاهم شي فرقه في داك ال draft. وفي هاد 5 دقائق كترون تليفونات باش كيحاولوا ياخذوا احسن draft pick بالنسبة لهم. كيقدروا يتاجروا في داك 5 دقائق بداك ال draft pick، يجيبوا لعاب، يبيعوا لعاب. مور ما كيتبيكاو 60 لاعب كيبقاو شي لاعبيه ما تدرافتاوش. هاد اللاعبيه كيكون عندهم الحق بانهم يسنيو مع شي فراقي الا بغاوهم، كيلعبوا معاهم ال summer league باش كيزيدوا تيستيوهم.